السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في قناتي بصمتي عندك في بيتك. اليوم غنحاولوا نحضروا واحد الطبق اللي هو تقليدي مغربي 100% اللي هو الرفيسه. الرفيسه كتمر بالنسبه لي انا بجوج المراحل. كاين المسمان او التريد او الخبز، كل واحد كيفاش كيسميه. ثاني شيء اللي هو المرق. انا شخصيا ما تنبغيش ندير كلشي بدقه واحده. فالنهار اللي كنكون عارفه راسي انا بغيت فيه الرفيسه ولا نشهيها، لا كنت مثلا غنديرها الغدا مثلا، الوغ نهار قبل كنعجن انا المسمن، تنعجنو تنصايبو تنقطعو تنخليه على اتساع. في الليل تناخذ الدجاج تنرقدو في الشرموله ديالو، والغد ليه كيبقى ليا غير النصيب هكا حتى باش نقدر ناكل فيها. حيت الا عجنتي المسمن في داك النهار وطيبتي البلول في داك النهار فبورسو ما غاديش تاكلها. الا كنتي دايرها في الغداء تاكل شويه في العشاء، ما تقدرش تاكلها هذه بالتجريب. اول حاجه غادي ندوزو ليها هي المسمن اولا التريد كيف ما كنقولوا ليه حنا. انا هنا درت جوج زليف فورص في زلافه فينو ومليحه. هادو هما اللي كندير انايا، ما كندير لا خميره لا والو. كاين اللي كيدير الخميره ما كيعجبنيش، كيجي شويه غليظ، فانا كنفضل هاد الطريقه. غناخدو الجنه ديالنا، ندير الفورص والقل بصراحه انا كيعجبني نخدم بيدي. اذا كتحكم في الحوايج احسن من حاجه اخرى. فانا اليوم ان شاء الله غادي نعجن مسمن غدا، عاد الغد ليه ان شاء الله عاد ناوي ندير انا الرفيسه، عاد ناوي نديرها للغدا. فانا غادي نعجن المسمن اليوم ونرقد الدجاج اليوم، وغدا ان شاء الله عاد نصبها. ولكن غنعطيكم انا المراحل ديالها كامله، لا سواء لا ديال التريد ولا ديال المرق. دونك كيف ما كنقولوا هذه قلنا جوج زلايف فورس وزلافه فينو ومليحه. هذه غتعطينا قصريه كبيره غتكفي ل10 الناس. مليحه ندير شويه الماء كنديرو انا في الاول هكا باش ما يطيرش ليا ملي نديرها في العجانه، ما يطيرش ليا الدقيق. غنديرو العجينه ديال الدجاج، من بعد غنوريكم العجينه كيف خاصها تكون. خاصنا نخليوها قاصحه شويه، ولكن كنا غنديرو التريد فضروري ما نخليوها قاصحه. قاصحه كنديرها في بلاستيكه وكنخليوها ترتاح. زيد شويه الماء كنخليوها ترتاح، عاد كنقدروا نقرصوها ونخليو نرجعوها ثاني للبلاستيكه ونخليوها تعاود ترتاح باش ملي كنطلقوها ما كتقطعش لينا الورقه وكتمشي معنا بسهوله. نخليوها دابا تعجن ونوريكم العجينه كيفاش غنحصلوا عليها. بعد ما خرجت العجينه ديالي انا كنعاود نزيد، حيدتها من العجانه كنعاود نشوفها هي كيف ما كتشوفوا كتمشي معايا من هاد الكات. كنعاود نزيدها انا بكف يدي. العجينه كطرطق بين يديا راه مدلوكه. نجمعوها دابا، غندهنها بزبيته بالزيت، كندهنها كلها. كناخذ واحد البلاستيك ولا فيلم اليمونتير ولا اللي كان ندير هاد البلاستيكه
نديرها فوالا صافي. ونخليها ترتاح، خليها واحد نص ساعه ولا غنكورها دلوكها مزيان. نص ساعه المكانه غادي نقرصها هكا بحسب التريد اللي غندير على حسب المقله اللي عندي. واحد 4 ساعات ونبدا نطيب فيه. رجعت لكم من بعد ما طلقات العجينه ديالي. انا بديت ديجا باش ما نطولش عليكم لا فيديو. انا غادي تشوفوا معايا نقرصهم هنا وتنعاود ندهنهم بالزيت وتنديرهم هنا في البلاطو. تندهنهم بالزيت باش ما يتلاصقوش ليا. ملي نخليها عاوتاني ترتاح ما تلاصقش ليا العجينه مع بعضياتها. ناخذ الكميه اللي بغيت. كيف ما كتشوفوا العجينه طرخات كديرها شويه وغادي تقريبا نبدا نطيب فيها دابا. تقرصوها الجهد اللي غادي نقدروا عليها حنا في التوراق وعلى حسب المقله ديالنا عاوتاني. نستمروا بهذه الطريقه حتى كنكملوا العجين. دابا مبقى لنا والو. شويه قليله الفيسه. دابا كاين شي ناس اللي كتجيهم صعيبه في التوجيه. هي سهله الا قسمتيها ما كتحسش بها وكتاكلها بشهوتها. حيت ملي كطيب من داك النهار وتطيبها يعني في النهار اللي غادي تباغيها فيه اكيد ديك الريحه ديال المسمن تضربك الراس تشد لك الشهيه. ما يحسن الزيت وداكشي. ما انا تنفضل التريد. اول حاجه ساهل في الخدمه. الناس كيجيهم صعيب ولكن صدقوني الا جربتوا هذه الطريقه غتزعموا عليه. ساهل وما تيشربش الزيت. فالفيسه ديالو كتجي بنينه وما تضرش في المعده كتجي ناشفه من الليدان. الصور هذه ساهله ما نحكروش عليها. دابا دهنتو بالزيت كندير له غير الفيلم اليمونطير من الفوق شويه غسل غير يدي. ندير له الفيلم يرتاح واحد شويه غير باش ما تقطعش لي الباقه، غير باش يجيني ساهل في الخبيز ما يعذبنيش. ما عذبني الفيلم مبغاش يتحكم. هكا نمشي مع النهار نردوه من الشهر هكا. باش مديرش لينا العجينه ديك القشره. هذه العجينه ديالنا هي وجدات غترتاح ميم با واحد 5 مينوت ان شاء الله.
وندوزو للمرحله النهائيه اللي هي الخبيز. من بعد ما العجينه ديالنا تخفات دابا نبداو نطيبو. نسرحوها بحال هكا. نطلقوها، كنحاولوا الجناب نورقوهم باش ميبقاوش شي نغلاط. كنزوها نيشان للمقله ديالنا. ناخدو كره اخرى وكنكملو حيت ما كنطيبوش بوحده بوحده، يعني كنديرو كيف ما كنقولوا الطرح، يعني وحده فوق وحده وحنا غاديين بحال هكا حتى كيوجد هكا الطريح. عاد تنزولوه من المقله. دابا انا كنوريكم طريقه التورق ومن بعد كنوريكم طريقه الطهي هنا في المقله باش تكون الطريقه واضحه. كتجي ناشفه. جربوا هاد الطريقه ديال التريد كتجي احسن من المسمن الاخر، صحيه صدقوني. يعني واخا تاكلوا فيها وتكونوا محشيه رفيسه يعني وتتزعموا فيها وداكشي ما تضركمش في المعده. حتى الرفيسه كيف ما كنعرفوا شويه ثقيله. قليلان ديال الزيت اللي في المسمان، ها الزيت هي القوام ديالها، ها المسخن، ها السمن، الحلبه اللي كتكون ثقيله شويه. تريد تبارك الله انا درتو كبير. هما الخبز ديالنا ملي كترخى العجينه كتمشي معاك كتكون طايعه. قلبوا هادي نبدا على خاطرها نديرو نطلقو هادي. معايا دابا انا غنوريكم تما في المقله الشكل ديال المسمن ديالنا كيفاش داير. هادي نقرب لكم التليفون باش تشوفوا الشكل ديالو. هانتوما ها الشكل ديالنا ديال التريد تيطيب. طيب الشكل ديالو تنبقاو نقلبوا فيه باش كيجينا طيب نجويه بجوج. عاد زيد خلاص حنا تنطيبوه هنا مزيان، ولكن ملي تنبغيو يعني تنوجدو المرقه ديالنا ولا شو تنبغيو نسقيو تنطلعو فيه فورا باش ما تجيناش فيه ديك العجينه. وحتى ملي كنسقيو ما كيتعجنش لينا المسمن. شوفوا تنحطوه فحال ما هكا. كنحاولوا نسرحوا الوريق ديالنا شويه بشويه لينا. خليوها تقبض شويه في راسها ونقلبها. ساهل وفيساتي بجد، ما كتبقاش مبرزط راسك معاه. علاش تخليتها مشيت خديت حوايج اخرى بما هي طلقات رجعت ما بقى واحد 30 مينيت غنلقى راسنا كملناه. دابا غنشد فراسو ونقلبوه. هاد الجهه هي كيف ما كتشوفوا ها هي طابت مزيان، هي اللي غندير عليها هاد سمحوا لي هاد الورقه الاخرى حتى كذا طابت ونخلو حتى هي طيب.
كتشوفوا معايا هكا. كنتمنى هاد الجيل الجديد ما ينساش هاد الاطباق ديالنا الرفيسه والكسكسو. كنشوفوا هاد الشيء اللي طالع دابا، غير بغات الكسكسو كتمشي عند ماما، بغات الرفيسه كتمشي عند ماما، لكن ماما ماشي ديما لك، يعني الله يعطيهم الصحه ما بغاتنا، الله يطول لهم في العمر، ولكن حتى غيجي واحد النهار اللي وليداتك تما غيبغيو ياكلوا هاد اش غنديهم بالريستو. على الاقل يعني نتعلموا بحال هاد الاكلات نديروهم في ديورنا، نعرفوا واش طيب لينا. كنبقاو نطيبوا فحال ما هكا وحنا عندنا ميزاننا، يعني بان لينا صافي راه طاب تنحيدوه وتنبداو عاوتاني واحد اخر، تنبداو من الصفر، نبداو وحده وغادي نقلبوا فيه حتى نكملوا داكشي اللي عندنا. ما بيني وبينكم كيعجبني الطحين يكبر، كيعجبني. صافي نزيدو غير هادي ونوريكم، يعني دابا ملي كنبغي نحيدو ما تنحيدوش مباشره، يعني تنبدا ندور في الطراف هكاك، ديما كتلقى الوسط طيب على الطرف، انا كندور على دوك الجنيبات حتى هما كانوا طيبين. هاد الحواشي اللي كيبانوا لكم بيضين حتى هما انا نشوفوا كيف غندير لهم دابا. راه كلشي طيب وهاد خلاص، ملي غنزيدو نفوروه فما نخافوش منه. ملي كنبغيو نحيدو كنبدا ندير له فحال ما هكا، غندور على هاد الجنيبات، غندور المسمن كامل حتى نحمر هاد الجناب هكا ونحيدوه نحطوه هنايا في الطاوله اللي غادي نديرو عليها زيت نقي ونخليوه حتى نكملو كلشي. وهذا غندير التقطاع ديالو، كنقطعو المسمن. انا غادي نكمل الطياب ومن بعد ان شاء الله نوريكم الطريقه ديال التقطاع ديالو كيفاش تنقطعو. المسمن ديالنا ها هو طاب، كيف ما كتشوفوا انا بديت التقطاع. هانتوما تناخدو بحال ما هكا وريقات تنتنيوهم بهاد الطريقه، وتناخدو المقص نبداو نقطعو. كما كتشوفوا تنقطعو بحال ما هكا، نعاودو نحلوهم هادوك اللي تحطوا لينا اللي قطعناهم نحلوهم بيدينا ونحتفظوا به يعني في المجمد الا كنا بغينا نوجدو على اتساع ولا فهمتي ما كيبقى مزيان تنحافظوا عليه. دابا البنات من بعد ما كملنا التريد غندوزو للدجاج. غنرقدو اليوم غادي ان شاء الله غادي نصبو. عندنا طير ديال الدجاج بلدي. بالنسبه للعطريه معلقه صغيره ديال هاد العطريه اللي غنرقد فيها الدجاج. الوغ غدا ملي غنبغي نصبر غنزيد العطريه بحساب البلول. معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره حتى هي كذلك ديال الخرقوم بلدي، معلقه صغيره ديال البزار، شويه بسيبيسه وقريقله
ومليحه. بطبيعه الحال رفيق ديال الرفيسه اللي هو السمن بلدي مصيب في الدار. عندنا شويه الربيع والثومه. الربيع انا كنفضل مقبض غير ما عنديش حتى غدا ان شاء الله. وعندنا بصله محكوكه. فقط هادو هما المقادير اللي غنحتاج. ندير كلشي العطريه كلشي بدقه وحده. عطريه بحال هكا، نزيدو ربيع ثومه السمن شي ديال ليدر ماشي ديال العشق. الزيت ما كنديروش انايا لا في الطلقاد العود ولا في النصيب. فالوغ سرقت الدجاج وتنصبو بنص كاس ديال الماء بطبيعه الحال حتى كتدخل ديك العطريه في الدجاج. عاد كنزيدها شويه زيت العود البلديه، ما كنديرش الروميه نهائيا. نخلط هادشي بيدي. خاصو شويه الماء. لا هكا ولا البصيله لا بلاش. مازال البصيله طلق لنا الماء ديالها. شتي مازال البصيله طلق لنا. صافي غناخد هاد فريريج بصله حرقات في عينيا واخا بيضه حاره والله الا تتحرك في العينين. نفركو هاد العطريه من الداخل ومن برا. واو خليه باش مرقات غير باش هاد العطريه تشرب فيه. كيجي بنين الا ترقد قبل كيجي بنين. انا غنواصل نرقدو وغادي نرجعو لنا لهاد التبلوره. ندير له واحد الفيلم اليمونتير نسد عليه مزيان وندخلو للثلاجه غيبات فيها حتى غدا ان شاء الله. عاد غادي نجبدوه مع التتمه ان شاء الله بحول الله. رجعت معكم باش نكملوا ان شاء الله الرفيسه ديالنا. غنبداو بالدجاج اللي رقدتو البارح، هو بيت مرقد الا كامله. عندي بصيله كبيره فاش غادي نشحرو يعني غادي نقليه فيها مع ديك البصيله. عاد مازال غنزيدو البصله، هذه غير بصله كبيره اللي غادي نقليو فيها هذا الفروج. ضامات الزعفران وعندي كاس ديال الماء. انا كنقلي الدجاج كنشحرو في الاول بالماء، ما كنديرش الزيت حتى كتشرب ديك العطريه وكتدخل مع الدجاج. عاد كندير شويه الزيت البلديه. نبداو على بركه الله. شعل البوطه. كناخذ هاد البصيله كبيره نديرها كلها في الاول. نديرها هي الاولى. ندير حاجه اخرى بس نحاول هاد الرجيمات ديالو نربطهم هنايا داخل نديرها كيكون شويه عاص مكينزز. نحاول معاه صافي. باش ما يسحلش لينا منديرش داك الخيط ديال المطبخ. واخيرا شدو ليا شدوه غنديروه الاول على الصدر ديالو
العطريه ديال البطاط نديروها عليه الخليط شويه الماء شويه العطر ديال الكافينو نديرها غير في الجنب نديرو هاد الدويمه ديال الزعفران كيعطي واحد المذاق واحد اللون وحتى اللون حتى هو تيطلقو واحد البين غزال صافي نخليو الدجاج ديالنا كيتقلى نقلبو على الجهه الاخرى غنسدو عليه ومن بعد نكمل لكم طريقه التحضير. الطنجره ديالنا هانتوما كما كتشوفوا الدجاج ديالنا ها هو تقلى حتى ديك المياه اللي درت له شطفه غنزيد عليه دابا شويه الزيت البلديه جاي واحد المغرفه نخليه يتقلى فيها واحد شويه غادي نمرق ونسد حتى يدير واحد نص طيبه عاد غنزيد عليه البصيله غنزيد عليه واحد 2 بصلات كبار ولا 3 مشنفين وعديسه شويه الحلبه الا كان شي واحد تياكلها ونسد عليها الطيب. في الجهه الاخرى حنا غادي نديرو التفايه وباش نطول عليكم البنات لا فيديو شديت هنايا 3 البصيلات كبار شنفتهم درتهم هنايا بوحديتهم ومع حتى حاجه اخرى شعل البوطه غنزيد عليهم مليحه شويه الملح راه البصيله ما نقويش بزاف علاش لانني غنعاود انا غنخليها لنا غير طيح شويه وملي غادي يوجد لنا هنا البلول غناخذ شويه من المرقه ديالنا وغنزيدها في البصله باش ما تجيش باسله باش تاخذ داك الطعم ديال الدجاج باللي وديال العطريه وتجي بنينه حتى التفايه ديالنا تجي بنينه. كندير التفايه لانها كتزاحم شويه على الماكله سورتو الوجدات الصغار ملي كديري لهم شي حاجه في الهواء تياكل فيها مزيان. كنا مليحه شويه البزار لنا خرقوم بلدي ولا خرقوم عرق غنجيب دابا غنزيدو شويه الماء غير في الاول غنزيدو شويه الماء غير شويه ماشي بزاف نص كاس ديال الماء هو لان البصله غتطلق لنا الماء ديالها وعاد حنا غادي نزيدوها شويه المرق كيف ما قلنا غنخليو البصله هنا طيح بما طاحت وزدناها البلول الزبيب كتبقى اخر حاجه عاد غنزيدو الزبيب ونزيدو شويه القرفه وشويه السكر وهانتوما معايا وندوزو مرحله بمرحله ان شاء الله. فغادي من بعد ما دازت واحد نص ساعه حليت على الدجاج شوفوا كيفاش داير وكتشوفوا باقي شاد شويه لان الدجاج بلدي كيشد طياب. لما كاينه العديسه مبغيتش نزيد عليه لانه في ساعه يطيب غنزيد عليه غير البصيله نزيد عليه هاد البصيله ونعاود نسد عليه وحتى الاخر عاد نزيد العدس. هنا درت سخونه هادي درت هنا شويه الحلبه الناس اللي كيبغيوها يعني غنحطها انا بوحديتها ولكن بالنسبه للماء ديالها اللي سلقتها فيه فانا كنزيدو في المرقه كيعطي واحد النكهه رائعه. خديت واحد المغرف ثاني من هنا من البلول وزدتها هنايا في البصيله كيف ما كتشوف هي بدات كطيح واحد شويه وغنزيد عليها الزبيب. دابا غادي ناخذ البصله ديالنا غنزيدها صافي ندير بحال هكا صافي. دابا الفيسه ديالنا تقريبا راها موجوده نزيدو نسد عليه غير واحد ثلث ساعه نعاود نحل ونزيد العدس صافي. ها هي وجدات مابقاش شي حاجه اخرى. وبالنسبه لنا قلنا لا نزيد مازال غير الزبيب
التفايه غنزيدها غير الزبيب وشويه السكر ونعسلها وقريفه. الحلبه ديالتنا صافي ناض نطفي عليها دابا، صافي راها موجوده. انا نكمل هادشي نوريكم الشكل النهائي لطبق اليوم. ما تنساونيش اللي عجبها الفيديو ديالي ما تنسانيش من ضغط زر الاشتراك وبصمه، ولا كان شي تعليق الا بات لكم شي ملاحظه ولا شي حاجه مرحبا بها. شكرا، الى اللقاء مع فيديو اخر، وصفه اخرى ان شاء الله، او نصيحه في مجال التجميل او الطبخ، علاش لا.